دابا غادي نشوف واحد لا ميثود واحد اخر اللي غادي تعطينا احسن لين. سيبوزينا كو كاينه واحد لا ريلاسيون اللي هي لينيير بين لا تمبيراتور و الايس كريم سيلز ديالنا. وهاد لا ريلاسيون لينيير موديليزيناها باش بون لين بيان سور في 2 ديمونسيون تنوليو نديرو على اون لين، 3 ديمونسيون ان بلان، فوق 4 لي ديمونسيون تنوليو نديرو على الهايبر بلين. هاد الهايبر بلين ما عارفينوش كيفاش داير، ما عارفين الشكل ديالو، مي متاكدين انه شي حاجه اللي هي لينيير في داك الان ديمونسيون اللي هو مكروب من 4. لو بوت ديالنا شنو هو نلقاو واحد لو موديل اللي غادي يعطيو اون تمبيراتور ما عمرو ما شافها، مثلا في هاد لو كاس 36، ويخرج لنا واحد بريديكشن ديال شحال تباعوا لنا ديال لي كلاس انطلاقا من ديك لا تمبيراتور اللي عطيناه مثلا هنا 100. لو بروبليم اللي كاين هو ما كاينش غير اون لين وحده، كاين اون انفينيتي ديال لين. الموديل ديالي ريبريزونطيتو بهاد لا بواط، فملي كنهضر على اون لين تنهضر على y ايكال ا اكس بلس بي. اول حاجه خصنا نديرو خصنا نعطيو لي دوني ديالنا لو موديل باش يلقى لينا ديك او بي ديالنا اللي هما هادو اكس اي هي لا تمبيراتور اي و y اي هي الليبل ديال اكس اي. اون فيت y اي ما تعطيوش لو موديل نيشان، مي كنقارنو بها في الاخر البريديكشن ديالنا اللي خرجت لينا من لا تمبيراتور اكس اي مع الليبل ديالنا y اي. ناخذ واحد ليكزامبل بالارقام باش نفهموا شنو كنديرو. اولا قبل ما ناخذوهم كاين واحد المشكل اللي هو صغيور، كيفاش كنختاروا ديك او بي في الاول. لابروش اللي هي نايف كناخذوهم اليطوارمون يعني راندوملي. بيان سور كاين واحد لي ميثود اللي هما كيختاروا لينا او بي بواحد الطريقه اللي كتخلينا نكونفيرجيو فيغ لا سوليوشن بلو رابيد، مي بون ما نهضرش عليهم دابا. كاكزومبل ناخذوهم حنايا راندوملي، ناخذ مثلا ا كتساوي 2 و بي كتساوي 3. دونك شنو خصني ندير هنايا؟ خصني نشد لي دوني ديالي ونبقى نعطيهم لو موديل ديالنا ويخرج لنا واحد البريديكشن. مثلا لا تمبيراتور هي 30 و ايس كريم سيلز هي 56. غنشدهم غادي نعوضهم في ليكواسيون ديالي. في هاد لو كا شنو هي 2 غنعوضها، اكس ديالي هي شنو هي 30 و بي هي 3، وهنا غادي تخرج لي واحد البريديكشن مثلا الا حسبتوها غادي تلقاوها هي 63. فإلا لاحظنا لا فالور بريديتي هي 63 ماشي هي لا فالور ريال 56. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا اون ميزور ديال ليرور اللي غادي تقول لنا بشحال لو موديل ديالنا غلط، وهاد لا ميزور اولا هاد الميتريك هذا تيتسمى الكوست فانكشن. في الماشين ليرنينغ كاين بزاف ديال الكوست فانكشنز على حساب لو بروبليم ديالنا. مثلا لا ريغريسيون عندها الكوست فانكشنز ديالها، لا كلاسيفيكاسيون حتى هي عندها الكوست فانكشنز ديالها. حنايا خدامين فواحد لو بروبليم ديال لا ريغريسيون. اون جينيرال في لا ريغريسيون تنخدمو بواحد الكوست فانكشن اللي سميتها المين سكويرد ايرور، اللي لا فورم ديالها هي هادي ام اس اي كتساوي 1 على ان لا سوم ديال كاع لي زيرور او كاري. غادي تلاحظوا واحد الحاجه انه هنايا عندنا اون سوم، دونك خصنا نشدو لي دوني ديالنا كاملين ونعطيوهم لو موديل ديالنا، وعاد ديك الساعه نحسبوا ليغور ديالنا حتى نشوفوا لي زيكزامبل ديالنا كاملين. اللي ما كيبغيش لا نوطاسيون ديال سيغما راه هي y1 موان y شابو 1 او كاري زائد y2 موان y شابو 2 او كاري، وحنايا غاديين. مثلا ناخذ المين سكوير ايرور ديالنا كتساوي 180 كاكزومبل وصافي راه ما صحيحاش. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نمينيميزيو هاد المين سكوير ايرور، خصها تكون اصغر فالور اللي غادي تخلي لينا البريدكشنز ديالنا قرابين لي فالور ريال. حيت الا جينا نلاحظوا بلا فورمول ديالها كل ما كانت المين سكويرد ايرور ديالنا صغيره كل ما كانت y ديالنا اللي هي لا فالور ريال قريبه لا فالور بريديتي y شابو اي. دونك باش نمينيميزي المين سكويرد ايرور شو غادي ندير؟ غادي نستعمل الجريدينت ديسنت اللي لي فورمول ديالها هما هادو.